السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا في القناة ديالي بريباراسيون ماروك. ان شاء الله اليوم غادي نقراو لي زوبيراسيون كورونت في سلسلة دروس لا كونطابيليتي جينيرال. اول حاجة نبداو بها نشوفو اشنا هي لا فاكتور. الفاكتور هو un document qui prouve l'achat ou la vente, puis justificatif. Il est adressé par le fournisseur à son client. Elle constate les conditions auxquelles il a vendu les biens et les services. يعني لا فاكتور هي واحد الدوكيمون اللي كتبرهن على هاد لاشا ولا فونت اللي دارت لونتربريز. يعني لونتربريز ملي كتبيع خاص ضروري انها تصيفط واحد لا فاكتور، يعني الى ادريس باغ لو فورنيسور، يعني الفورنيسور دائما هو اللي كيصيفطها، هو اللي باع، والكليون دائما هو اللي كيشدها. كتبين il constate les conditions auxquelles il a vendu les biens et services، يعني كتبين لي كونديسيون يعني الشروط اللي تم فيها البيع او الشراء، يعني الكونتيتي اللي باع، لي بري لي بري اونيتير دو شاكان. تاني حاجة اش زاد عليه، واش نقص ترونسبور، يعني اي حاجة لي كونديسيون كاملين متعلقين بهاد لي بيان و لي سيرفيس. اول حاجة تاني حاجة ندوزو نشوفو لا فاكتور كي دايرة. لا فاكتور كتكون من جوج حوايج هما لون تيت كيما تشوفو مكتوب فيه لي كوردوني دو فورنيسور لا دات، لي كوردوني دو كليون، لا ناتور دو لا فاكتور. ديما كنلقاو الفوق كنلقاو المعلومات تاع لو فورنيسور، هنا تكون الفوق هنا فورنيسور، وهنا كيكونوا لي دوني تاع كليون. هنا كنلقاو لا دات، هادشي اوبليغاتوار خاصو يكون. هنا تنلقاو لا ناتور اللي هما جوج فاكتور دوا اي فاكتور افوار، غادي نتكلمو عليهم من بعد. تاني حاجة كندوزو لوكور، يعني الوسط ديال لا فاكتور اش نلقاو فيه. كنلقاو فيه لا ديزينياسيون دي بيان فوندو، يعني الطبيعة ديال لي بيان اللي تباع، واش بعنا مارشانديز ولا بعنا برودوي فيني ولا بعنا ماتير بروميير اكسيتيرا. الكونتيتي ديالها يعني والبري اونيتير تاع كل كونتيتي. لي ماجوراسيون يعني داكشي اللي زدنا، لي ريدكسيون داكشي اللي نقصنا سور لو بري دو فونت. ندوزو دابا لي تيب دو فاكتور. عندنا فاكتور دوا، يعني هي اللي كدار دائما كتسمى الفاكتور برانسيب. Il comporte le montant que le client doit payer à son fournisseur l'honnête à payer. يعني لا فاكتور دوا هي واحد الفاكتور برانسيب، يعني برانسيبال، يعني هي اللي كنديرو دائما كنلقاو فيها لونيت ا بيي اللي كتكون دائما، يعني ملي كنبيعو ولا كنشرو كنلقاو ديما لا فاكتور دوا. وكتجي من بعدا لا فاكتور افوار اللي هي فاكتور غي ريكتيفيكاتيف، يعني هي واحد الفاكتورة كيكوريج لا فاكتور دوا. يعني هاد لا فاكتور افوار كتجي من بعد لا فاكتور دوا. مثلا ملي تيكون غوتور دو مارشانديز، يعني الكليان رجع المارشانديز مثلا الفورنيسور ديالو ما عرفتش غادي يصيفط لي الفاكتور دو يكتب لي فيها لو نيتا بيي، خاصو يكتب واحد فاكتورة اخرى، فاكتورة اخرى اللي سميتها فاكتور افوار اللي كنلقاو فيها لو نيت ا ديدوير، يعني واحد المونطون اللي غادي تنقص. نقدر عاوتاني ندوز عليه دوك غابي روميز ريستورون او فاكتور دوا، شي غابي نساهم ونعاود صيفطهم ليه. مثلا نلقى دي مارشانديز ماشي تا ليه، قال لي بلاص ما تردي السلعة نصيفط لك واحد الغابي ولا غوميز نقصهم لك. ندوز دابا التعريف تاع هاد لي ريدكسيون. يسموا لي ريدكسيون يعني لي موان عندهم واحد تيتنقصو، هما لي ريدكسيون ا كاركتير كوميرسيال، يعني عندهم علاقة بالتجارة، يعني ils sont accordés aux clients pour des raisons relatives à la vente elle-même، يعني هما كيتنقصو حيتهم عندهم علاقة بداكشي اللي بعنا، بالمارشانديز اللي بعنا، فكيتسمى ريدكسيون كوميرسيال. كنلقاو مثلا غابي هو روتار دو ليفريزون دي فوت دو كاليتي، يعني حنا بعنا شي مارشانديز للكليان ديالنا ولكن عطلنا عليه ليفريزون. واحد المعلومة بنقولها لكم، ماشي دائما الفاكتورة كي تنبيعو كنعطيو الفاكتورة، تمشي له المارشانديز ديال ولا مع بوند كوموند ولا بوند دو ليفريزون عاد تباع الفاكتورة. يعني روتار دو ليفريزون سميتو، اما الكليان كيقول الفورنيسور عطلتي عليا، ولا الفورنيسور كيفهم راسو كيدير ليه واحد الريدكسيون سميتها غابي، ولا ديفو دو كاليتي قلبو ملقاش داكشي اللي بغا. غوميز فيديليتي، واحد الكليان ديما كيتقدم عندنا ضروري خاص نقصو نعطيو واحد غوميز، ماشي ضروري ولكن اغلب الاحيان كنعطيوه غوميز باش نخليو ديما معانا، ما نحاولوش
يمشي يقلب على فورنيسور اخر كنحاول نعطيو دي روميز. ندوزو دابا الريستورن. اش هما الريستورن؟ وأكوردي sur un ensemble d'opérations effectuées par le même client pendant une période donnée. هذا واحد الكليان عادي مي لاحظنا بأن واحد المدة تقدم عندنا بزاف كنحاول نعطيو واحد الريستورن. هادو هما لي ريديكسيون كوميرسيال، هما لي تخوا غابي روميز ريستورن. كنلخصوهم تخوا ار يعني غابي روميز ريستورن. ندوزو دابا لي ريديكسيون فينونسيير أكاركتير فينونسي، عندهم علاقة بالفلوس ولا عندهم علاقة بالخلاص. يعني الإسكونت كيتعطى من شي واحد اللي تيكون لو بايمون افون ليشيونس. عطينا السلعة مكنية خلصنا التال مثلا تا شهر 3 نخر فيه هو خلصنا في الأول ديالو، تنعطيو واحد ليسكونت ولا عطينا خلصنا في البلاصة أو كونت عطانا باغ كيس ولا باغ شيك. دابا لي ماجوراسيون كاين 3، كاينة لا تي في ا، كاين لو ترونسبور وكاين لومبالاج. اليوم غادي نحاولو نخدمو غير لا تي في ا. اشنو هي لا تي في ا؟ تي في ا واحد لا تاكس سور لا فالور اجوتي، يعني une taxe qui frappe la consommation des agents économiques. Elle fait partie des taxes indirectes, ne constitue ni un produit ni une charge et n'est pas qu'un intermédiaire. L'entreprise n'est qu'un intermédiaire entre l'État et le consommateur final. يعني اشنو هي التي في؟ التي في واحد تتسمى لا تاكس سور لا فالور اجوتي، يعني كيخلصها لو كونسوماتور فينال. مثلا انا شريت هاد ستيلو عند واحد لونتربريز مثلا بيك، لا مارك بيك. شكون غادي يخلص هاد التي في؟ انا غادي نخلصها. اش كدير لونتربريز؟ كتحاولي تجمع ديك التيكو كتعطيها ليطا، يعني هي ماشي ني ان برودوي ني اون شارج، وكتحسب تقريبا على جميع المشتريات اللي كنشريو على كتتسمى سور لا فالور اجوتي. وشنو اون تاكس؟ انا كاين تاكس وكاينه امبو. نعطيكم دابا الفرق بين لا تاكس و لامبو، هادي مهمه. عندنا لا تاكس هي مثلا بحال لا تاكس ديليتي يعني تاع النظافه، عندنا لا تاكس urbaine وعندنا لا تي في هي لا تاكس sur la valeur ajoutée. Deuxièmement, il y a une prestation de service spécifique rendue par un organisme de service public، يعني عندها علاقة بواحد البريستاسيون دو سيرفيس بوبليك. يعني ليتا كتعطيك واحد البريستاسيون ضروري خاص تدي على شي حاجة، مثلا لا تاكس ديليتي اش كدير ليك النظافة ديما تيكون مثلا الحي ديالك نظيف ولا شي حاجة كتخلص لا تاكس ديليتي. لا تاكس اوربين بحال الانارة، يعني لا تاكس تاع المجال الحضري كتلقى الانارة الواد الحار الماء اكسيتيرا، يعني خاص تخلص واحد لا تاكس اوربين. وعندنا لا تاكس سور لا فالور اجوتي، حتى شريتي واحد ستيلو ولا شريتي مثلا مسطرة ولا شريتي سيارة ولا يعني واحد القيمة المضافة، خاص هانتوما بحال توفرو الشروط باش انك تاخد هاد ستيلو مثلا. دوزو لامبو. لامبو كاينين لامبو سور لو روفوني لياس كونتربارتي انديريكت. قبل نسا لا تاكس هي كونتربارتي ديالك، كتعرف لاش خلصتي هاد لا تاكس اوربين في الإنارة. لا تاكس دياليتي بحال النظافة مثلا. عندنا لامبو لياس. ليا كتخلص واحد انت كتاخد واحد الغوبين تاخدها مثلا واحد الشركة خاصها تستافد منك واحد شوي، كتاخد منك واحد لامبو. ليس مثلا كنتي سوسيتي شركة تاخد في الاخر ديال العام من عندك ليتا كتاخد من عندك ليس، يعني كونتربارتي انديك. انت ما كتعرفش واش تخلص هادشي، ولكن باين لاش كتعطيهم باش تزيد لي غوسورس تاع ليتا باش دابا دير لي ديبون ديالها دير تلقى من تجيب الفلوس، يعني كونتربارتي انديك انت ما كتعرفش بالضبط اش بدير بيهم. صافي ندوزو دابا نكملو. établir un facture.